في بجاية c'est interdit، تما c'est tabou. في Alger تاني je pense c'est tabou. في وهران لا لا، في وهران ils s'en foutent pas mal، و ما جاياش شويه. شنو هما الاسباب اللي يخليك تقولي انه ما تقدريش تزوجي بواحد صغير عليك؟ يهضروا الفاميليا، على بالك la famille، ils parlent et tout، ils disent des trucs، هاي دات واحد صغير et tout et tout. كاين بزاف حوايج وين y a des problèmes après. الراجل après parce que يكبر، المراة تكبر plus vite que الراجل، يجيبوا مشاكل مع الوقت، فهمتيني؟